نمشيو للسؤال الموالي 5A. Montrer que بين أن la limite quand x tend vers plus l'infini de x moins la racine carrée de x carré moins x égale à 1 demi. إذا غادي نحسبوا هاد النهاية ونبينوها هي العدد 1 على 2. Alors, donc, عندنا on a la limite quand x tend vers plus l'infini de x moins la racine carrée de x carré moins x égale. إذا أول حاجة كندير في حساب أي نهاية وهي تعويض. إذا غنحسب لا ليميت ديال إكس نهاية اعتيادية اللي هي بليس لانفيني، ولا ليميت ديال لا راسين كاري ديال إكس كاري موان إكس. إذا غنحسب داكشي أولا اللي وصل لجذر مربع. عندي لا ليميت ديال إكس كاري موان إكس هي ليميت ديال إكس كاري اللي هي بليس لانفيني، دونك لا ليميت دو لا راسين كاري حتى هي بليس لانفيني، مع هاد دو موان غتعطيني موان لانفيني. دونك حصلنا على شكل غير محدد اللي هو زائد ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية. إذا خاصني نتخلص من هذا الشكل غير محدد. الطريقة المناسبة هنا وهي غادي نحاول نستعمل المرافق. دونك لا ليميت اون بليس لانفيني، المرافق ديال هذا العدد إكس ناقص جذر إكس كاري ناقص إكس راه هو إكس زائد جذر إكس كاري ناقص إكس. غادي نحاول نضرب فيه في البسط وفي المقام. إذا إكس ناقص جذر إكس كاري ناقص إكس عامل لي إكس زائد جذر إكس كاري ناقص إكس على إكس زائد جذر إكس كاري ناقص إكس. بطبيعة الحال فاش كنتكلم على المرافق فكنتكلم على متطابقة هامة هنا اللي هي أ أو كاري موان بي أو كاري، حيث أ هو إكس و بي هو هاد القيمة. إذا غنحصل على لا ليميت اون بليس لانفيني ديال إكس أو كاري ناقص، وهنا جذر إكس كاري ناقص إكس أس 2 غادي تختزل ليا الجذر مربع مع أو كاري، وغادي تبقى غير إكس أو كاري ناقص إكس مع هاد ناقص غتولي زائد إكس على إكس زائد جذر إكس أو كاري ناقص إكس. نختزلو ب إكس أو كاري غتبقى عندنا غير لا ليميت اون بليس لانفيني ديال إكس على إكس زائد جذر إكس كاري ناقص إكس. إذا هنا مازال عندي واحد الشكل غير محدد اللي هو بليس لانفيني على بليس لانفيني. إذا غنحاول هنا غنعمل بإكس. إذا إلا عملت هنا بإكس هنا نورمالمون خصني نعمل بإكس كاري. إذا غتولي عندي إكس زائد جذر مربع إكس كاري عامل لي واحد ناقص إكس على إكس كاري اللي هي واحد على إكس. ثم إذا المرحلة الموالية غادي تصبح عندي هنا إكس زائد جذر إكس كاري هي القيمة المطلقة ديال إكس، لا فالور دو إكس، بيسكو إكس طون فيغ بليس انفيني دونك إي ستريكتومون بوزيتيف، فالقيمة المطلقة ديال إكس راه هي إكس لأن إكس موجب. إذا غتولي عندي هنا إكس زائد إكس جذر مربع واحد ناقص واحد على إكس. في الأخير هنا في المقام غادي نعملو بها إكس la limite en plus l'infini x sur x facteur de هنا غتبقى عندي واحد plus la racine carrée de 1 moins 1 sur x. نختزلو ب x. إذا غادي تبقى عندي la limite de 1 sur 1 plus la racine carrée de 1 moins 1 sur x. بطبيعة الحال دابا حيدنا الشكل غير محدد لا ليميت اون بليس لانفيني. غادي نحسب دابا عندي واحد هنا 1 وحتى هنا واحد. علاش؟ لأن لا ليميت ديال 1 sur x راه هي 0 كوم x طون فيغ بليس لانفيني، دونك غتعطينا 1 sur 1 plus 1 اللي هي 2، ونعطي لا جيستيفيكاسيون كار لا ليميت en plus l'infini de 1 sur x égale 0. إذا غادي نحاولوا نشوفوا الأهمية ديال هذا السؤال. فاش غادي نجاوبوا على السؤال
ب يعني الجزء الثاني من السؤال رقم 5. السؤال كيقول montrer que la droite d'équation y égale à moins x plus 1 demi est une asymptote oblique à CF au voisinage de plus l'infini. بين أن المستقيم ذو المعادلة y يساوي ناقص x زائد 1 على 2 هو مقارب مائل للسي اف بجوار زائد ما لا نهاية. إذا باش نبين هذا السؤال خاصني نبين أن لا ليميت ديال اف دو x moins y égale à 0. Donc غنكتبو montrons que la limite quand x tend vers plus l'infini de f de x moins y égale à 0. إذا غنكتبو هاد النهاية وخاصني نلقاها هي 0 باش نستنتج بأن المستقيم ذو المعادلة هو مقارب مائل للسي اف بجوار زائد ما لا نهاية. إذا غنحسبو هاد النهاية on a la limite de f de x moins y égale. غنعوضو الصيغة ديال اف دو اكس اللي عندي هي 1 على اكس ناقص جذر مربع اكس كاري ناقص اكس ثم ناقص y يعني زائد اكس ناقص 1 على 2 la limite en plus l'infini. بيان سور غادي نستعمل السؤال اللي قبل اللي هو لا ليميت ديال اكس ناقص جذر مربع اكس كاري ناقص 1 على 2. اذا غنكتبها هي الاولى هي لا ليميت غنبدا بهاد اكس موان لا راسين كاري دو اكس au carré moins x la limite toujours en plus infini plus 1 sur x moins 1 demi. هاد النهاية هي اللي حسبنا في السؤال اللي قبل لقينا هي 1 على 2. هنا 0 ناقص 1 على 2 إذا تساوي 0. لا ليميت ديال 1 سور إكس هي 0. بالتالي بينا بأن لا ليميت ديال اف دو إكس ناقص إكغيك هي 0 signifie que la droite d'équation d'où la droite d'équation y égale à moins x plus 1 demi est une asymptote oblique ACF au voisinage de plus l'infini. إذا هكا نكونوا سالينا من جميع المعطيات اللي كتخص دراسة الدالة باش نرسمها. إذا السؤال الموالي غادي نحاولوا نرسموا فيه الدالة من بعد ما نمسح. بخصوص السؤال السادس لا كونستركسيون دو سي اف انشاء ديال المنحنى غادي نحاولوا نستغلوا فيها المعطيات ديال التمرين ككل. اولا عندي الداله اف ديفيني سور لانترفال اي معرفه على المجال اي. اذا هنا غنرسم واحد المعلم بحيث ناخذ بعين الاعتبار غادي نرسمو غير على المجال واحد بلس انفيني دونك ما كاينلاش ناخذ الجزء السالب. اذا هذه الملاحظه الاولى. ثانيا بينا بان CF admet une demi-tangente verticale dirigée vers le bas à droite au point A. الإحداثيات ديالها هي 1 1. إذا كنجي للنقطة ديال الإحداثيات 1 1 هي هذه النقطة A وغادي نرسم فيها نصف مماس عمودي موجه نحو الأسفل. إذا غادي يكون عندي واحد نصف مماس عمودي موجه نحو الأسفل في هذه النقطة. والمنحنى غادي نرسمو على اليمين ديال هذه النقطة. إذا غيكون عندي واحد الجزء منه طونجونت مماس غنرسم غير واحد الجزء بسيط من المنحنى سي اف. إذا هذه هي المعلومة الثانية اللي كنستخلصها من التمرين.
نزيد عندي لا فونكسيون إلي ستريكتومون ديكروسونت سور إي، الدالة غتكون تناقصية قطعا، إذا بينا هذه. المعلومة الأخرى سي اف coupe l'axe des abscisses on a un point d'abscisse alpha tel que alpha محصورة ما بين 1 و 3 على 2. إذا هنا المنحنى غادي يقطع ليا محور الأفاصيل في واحد النقطة اللي الأفصول ديالها ألفا، بحيث ألفا ما بين 1 3 على 2 هي 1 ونص. إذا هذه 1 3 على 2 وألفا غتكون بيناتهم. إذا هنا عندي عدد 3 على 2 ألفا بيناتهم. إذا المنحنى غادي يدوز من هذيك النقطة اللي الأفصول ديالها ألفا. إذا غنكمل دابا الإنشاء ديال المنحنى حتى لعند ألفا. إذا هذا الجزء من المنحنى. عندي معلومة أخرى وهي أن لا droite d'équation y égale à moins x plus 1 demi est une asymptote oblique à CF au voisinage de plus l'infini. قلنا بأن المستقيم ديال المعادلة y يساوي ناقص x زائد 1 على 2 هو مقارب مائل للمنحنى بجوار زائد ما لا نهاية. أولا كنرسم المستقيم، وباش نرسم المستقيم خاصني جوج نقط. مثلا غنعطي قيمة لإكس ولقى إكغاك. إلا عطينا إكس 0 إكغاك هي 1 على 2. إذا النقطة 0 1 على 2 تنتمي إلى المستقيم. نقطة أخرى مثلا غناخد إكس هي ناقص 1 على 2. إذا إلا حسبتو إكغاك غتعطينا ناقص 1 على 2 زائد 1 على 2 هي 0. إذا غادي نمر من هاد جوج النقط ونربط بيناتهم غيعطيني المستقيم ديال المعادلة إكغاك يساوي ناقص إكس زائد 1 على 2. إذا عندي مقارب مائل. مقارب بمعنى المنحنى غادي يقرب من هذا المستقيم اشاك فوا اكس طون فيغ بلس انفيني، يعني اكس كيكبر والمنحنى غادي يقرب ليا من هذا المنحنى. اذا غادي نرسم واحد الجزء بسيط منه على اساس ان نبين فيه ان المنحنى مقارب. اذا ما تبقى غادي نربط ما بين هاد الاجزاء وهو غادي يكون هو المنحنى سي اف. إذا هنا أشاك فوا إكس كيكبر والمنحنى غادي كيقرب ليا من المستقيم. إذا هذا هو الإنشاء ديال المنحنى سي اف. لاحظوا راه لا فونكسيون إلي ديكروسونت والمعطيات بطبيعة الحال. باش نرسم دائما المنحنى غير الإشارة هنا ضروري ناخذ معنى متعامل منضم. إلا كنا غنرسمو سي اف موان زان المنحنى ديال الدالة العكسية، إذا غتاخدو لا نورم دو إي هي لا نورم دو جي إيكالا 1. إذا هذا خصوص السؤال 6 اللي استغلينا فيه المعطيات ديال التمرين من الأول. إذا باقي الأسئلة إن شاء الله غنحاول نكملوها فيما تبقى إن شاء الله.